صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة
وسيدنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين